هل تعرف ما هو التسويق الحديث؟ منظومة التسويق المتكاملة والتسويق الرقمي وأهداف التسويق. أولاً، أهداف التسويق. أهداف التسويق عبارة عن 8 أهداف. الهدف الأول هو التعريف بالمنظمة ورسالتها والقيمة التي تقدمها للعملاء والمجتمع. الهدف الثاني التعريف بالمنتج والمشاكل التي يحلها المنتج والقيمة التي يقدمها المنتج. الهدف الثالث هو إشهار العلامة التجارية وصناعة الوعي حولها. الهدف الرابع تحسين سمعة المؤسسة. الهدف الخامس حث العملاء على اتخاذ قرار الشراء. الهدف السادس خلق علاقة ولاء وربط مع العميل. الهدف السابع ويعتبر أهم الأهداف وهو زيادة المبيعات. أما عن الهدف الثامن والأخير حتى لا ينساني الجمهور. ما هو الفرق بين التسويق والمبيعات؟ التسويق هو عملية تسبق البيع. التسويق يهدف إلى توفير وخلق احتياجات العميل، والمبيعات تهدف إلى بيع احتياجات العميل. التسويق هو استراتيجية طويلة المدى يبدأ عملها قبل ظهور المنتج وتكوين العملاء المحتملين. المبيعات تهدف لتحويل العملاء المحتملين إلى مشتريين للمنتج.